حبايب قلبي، اهلا بيكم في مكاني المفضل. وفي الاول كده قبل ما اعمل اي حاجه ولا اقول لكم اي حاجه، حابه اشكركم شكر كبير على تفاعلكم على الفيديو اللي فات بكومنتات حلوه زيكم لايكات كتير. شكرا، انتوا فرحتوا قلبي وخلتوني كده متشجعه وعايزه اعمل لكم فيديوهات بسرعه بسرعه. فعشان فيكم بقى المره دي عايزين نوصل الفيديو ده كده ل100 لايك، فوروني كده انتوا قدها وقدود ان شاء الله. تعالوا بقى اقول لكم احنا بنعمل ايه في الفيديو ده. في الفيديو ده زي ما انتوا شفت كده في اول الفيديو، انا اشتريت المنظم بتاع الدريسنج ده اللي هو يعني ايه، انا جايباه كمنظم للدولاب. تمام، حسيت كده ان انا مش راضيه عن شكل دولاب الولاد مهما عملت ومهما حاولت انظم، مش مبسوطه بيه. عارفين بيتبهدل بسرعه قوي، وانا بحب الحاجه كده تكون مترتبه متنظمه طول الوقت وسهله في الوصول ليها. ف وانا قاعده كده في مره كده جات لي فكره انه انا عندي باقي الستيكر بتاع الرخامه ده، ليه ما استعملوش كمفارش، مش مفارش يعني ستيكر كده اغطي بيه اغلف بيه الرفوف بتاعه الدولاب. واجيب المنظمات دي، انا كنت محتاره اجيب اي يعني كنت عايزه بوكسات، ما كنتش عايزه منظمات محدده يعني. ولكن في الاخر اشتريت المنظمات بتاعه الدريسنج دي. بصوا قد ايه حلوه جدا جدا، خامتها حلوه جدا جدا وماسكه نفسها وكبيره. يعني كل بوكس كده او كل خانه خدت بوكس منهم تقريبا واخد المساحه كلها. انا كنت في خطتي ان انا اعمل بوكسين في كل خانه او اكتر، بحيث ان انا احط املى الخانه كلها ارتفاع وعمق، فاهمين؟ ولكن المقاسات بتاعه البوكسات ما توفقتش فيها يعني. المهم انا ليه لزقت بقى ستيكر على الرفوف، علشان المفارش اللي كانت محطوطه اولا قديمه جدا جدا فشكلها بقى مش حلو. مش مبسوطة بشكلها كده، فاهمين؟ وفي نفس الوقت لو أنا حطيت بوكسات وفضلت أشد فيها عشان آخد حاجات، المفارش هتتنعكش وهنوصل تاني لنفس النتيجة بتاعة إن إحنا الدنيا منعكشة مهما عملنا، والولاد هيفضلوا يشدوا في البوكسات فالدنيا هتتبهدل وأنا هاتضايق وكده بقى، فاهمين؟ دايرة كده مقفولة مش عارفين نخرج منها. وبناءً عليه قُلت هاستغل كده الsticker. وعايزة أقول لكم على حاجة مش عارفة أقول لكم والّا لأ بصراحة، بس أنا الsticker ده ما نفعش خالص على الرخامة اللي حوالين الحوض، رغم إن أنا ما كنتش مسترخصة فيه نهائي، نهائي، نهائي. ولكن في خطة بديلة إن شاء الله في الفيديوهات اللي جاية هتشوفوها في تجديدات المطبخ بقى. فاتأكدوا إن أنتم عاملين كده subscribe كده واشتراك في القناة علشان يوصل لكم كده إشعارات بالفيديوهات اللي هاعملها إن شاء الله. المهم زي ما انتم شايفين كده دي الطريقة. انا حتى ما حبيتش ان انا اجري السرعة بتاعة الفيديو اللي انا غلفت بيها الرفوف. الجزء اللي فوق زي ما انتم شايفين كده غلفته كله، انما الجزء اللي تحت كان في جزء مش متغطي علشان احاول ان انا اقتصد شوية في الستيكر نفسه. صراحة يعني النتيجة فاجأتني جدا. بصوا انتوا هتشوفوا دلوقتي الشكل قبل والشكل بعد. بصوا الرفوف اللي عليها مفارش من الرف اللي متغلف كده بالستيكر، وبصوا اصلا الهدوم متطبقه ومحطوطه كويس ومتنظمه، ولكن شكلها مكركب قوي، شكلها مش مريح للعين خالص. بصوا بقى الفرق بين المفرش كده والستيكر، بجد فرق كبير جدا. منظر كده راقي جدا كده، تحسي ان انت عينيكي مرتاحه. والمفرش ده بصراحه بقيت احس ان المفارش دي ادمت قوي، مش عارفه انا حاسه بكده ولا في حد زيي ولا ايه. بصوا بقى اللي انا بحطه في البوكسات دي الهوديز بتاعت ادم، بتاعت اسر، سوري. إيه يعني اسر ما شاء الله في اعدادي، فهو الهوديز بتاعته مش صغيره يعني. بصوا انا عايزه اوريكم بس في الفيديو كده هياخد كام هودي. يعني بصوا هياخد كميه قد ايه. انا حطيت في بوكس كل الهدوم الخروج بتاعت اسر، وبوكس تاني كل هدوم البيت بتاعت اسر، وكل بوكس في رف، فاهمين؟ وبرده بوكس الهدوم البيت بتاعت ادم وبوكس الهدوم الخروج بتاعت ادم. ولو انتم متابعين وفاكرين، انا في العادي ببقى حاطه الهدوم الشتوي مع الهدوم الصيفي في نفس الدولاب في نفس الرف. يعني هدوم الخروج مثلا في خانه كده جوه الشتوي وبره الصيفي، او العكس على حسب السيزون. ولكن قلت هشيل بقى الهدوم الصيفي خالص دلوقتي، واسيب بس البوكس اللي فيه الهدوم الشتوي. حسيت ان كده اروق بكتير قوي. واستغليت بقى ايه الخانتين اللي فوق، انا كنت كده كده حاطه فيهم حاجات بتاعت ايه يعني، مش هدوم، حاطه حاجات زي العاب كده جماعيه لينا كلنا وحاجات زي كده. فنظمت كده الدنيا. بصوا بقى يعني واخد ما شاء الله كميه قد ايه، فانصحكم بيه وبشده يعني. بصوا برضو عايزه اوريكم. بصوا بقى عشان هدوم ادم اصغر فبياخد هدوم قد ايه يعني.
بجد اختراع عبقري بجد يعني. أعتقد إن هو مع هدوم البيبيهات مش هيبقى فعّال أوي، يعني هيبقى متنعكش شوية جوّه، لإن هو فعلًا ما شاء الله المساحة بتاعته كبيرة، فاللي عندها بيبيهات صغيّرين هدومهم صغنونة كده جميلة، أعتقد إن البوكسات حجم أصغر هتبقى أحسن بكتير. أنا حتى على القناة كنت عاملة لكم كده بوكسات ملونة كده بلاستيك، وكنت حاطة فيها هدوم آدم وآسر وهُم صغيّرين. الفكرة دي كانت منظمة خالص الهدوم الصغيرة، لإن هي أكتر حاجة عرضة للنعكشة يعني. ففكرة البوكسات عمومًا فكرة عبقرية، وأنا جديًا، جديًا بافكر إن شاء الله بإذن الله برضه هاعمل كده في دولابي، لإن المنظر كده عارفين لمّا بافتح الدولاب بانبسط أوي. بُصّوا زي ما أنتم شُفتوا كده في جزء في معدن كده بيتحط من جوّه فبيثبّته بيخلّيه ثابت جدًا، وهتشوفوا دلوقتي المنظر بقى. بُصّوا لمّا اتحط كده في الدولاب، بُصّوا المنظر عامل إزاي. بُصّوا بجد الفرق بين الرف ده والرف ده. فرق عظيم يعني، عظيم بجد يعني. بُصّوا بقى لمّا رصيت كل البوكسات، شايفين المنظر وشايفين الرفوف فرقت إزاي؟ واخدين بالكم قد إيه الفرق كبير؟ المنظم اللي فوق خالص ده أنا حاطة فيه الهدوم الصيفي، وإن شاء الله يعني هابقى في خطتي برضه إن أنا أزوّد منهم، يعني أجيب منهم تاني علشان أحط فيهم الهدوم الصيفي أو الحاجات اللي أنا مش للseason ده يعني، بحيث إن أنا أنزّل البوكس ده وأطلّع البوكس ده إن شاء الله لمّا أغيّر من صيفي لشتوي أو العكس، فالموضوع هيبقى سهل جدًا، جدًا بصراحة. وهنا بُصّوا حطيت هنا دي عملتها شبه أكياس كده بتاعة أديداس كده، حطيت فيها زي اللكاليك بتاعتهم كده، عملتها شبه بوكس برضه. وهتشوفوا دلوقتي كمان عملت فكرة تحفة جدًا للغيارات الداخلية بقى بتاعتهم. بُصّوا بقى سهلة أوي إن أنتِ تشديه، تاخدي منه اللي أنتِ عايزاه وترجعيه مكانه تاني من غير ما ننعكش حاجة. بُصّوا شايفين؟ الموضوع في منتهى البساطة والسهولة. ولو حتى فرضًا إن إحنا نعكشناه، يعني اتنعكش هيبقى متنعكش جواه، فاهمين؟ أنا هاقول لكم دلوقتي بُصّوا أنا باوريكم هنا أنا حاطة زي معطر كده، ده اللي هو المِسك الجامد ده. حلو أوي، أحسن حاجة تتحط في الدواليب بصراحة. هاوريكم دلوقتي بقى، شايفين المنظم ده؟ باقول لكم هنا بُصّوا يعني يستاهل لايك بصراحة، يعني الفكرة تستاهل لايك، هي مش فكرة يعني بس هي التنظيم ده يستاهل لايك. آمم، هاقول لكم دلوقتي أنا جايباه بكام. أنا جايباهم من أمازون، كانوا في عرض مع بعض ال4 كانوا ب270 جنيه، ودلوقتي موجودين في محلات الأدوات المنزلية لحد في منهم ب45 وفي ب55 على حسب الخامة وعلى حسب يعني الحجم. متهيأ لي في منه أحجام، مش عارفة والله يعني مش متأكدة. ودول بقى أنا جبتهم للغيارات الداخلية بتاعة الولاد، دول بيبقوا 4 مع بعض كده أشكال مختلفة. في منهم أشكال بتبقى حلوة أوي، أوي في التنظيم، وأشكال مش بتبقى عملية آخر حاجة. يعني بُصّوا الشكل ده مثلًا تحفة، تحفة في التنظيم، إنما المربعين الكبار دول مش بيبقوا عمليين أوي زي الصغيرين، فاهمين؟ ولكن هنستعملهم برضه يعني. دول كان سعرهم هُم بيبقوا متراوحين كده من 80 جنيه ل100 جنيه، بيبقى في أشكال مختلفة وألوان مختلفة، في منهم بيج وفي منهم بني تقريبًا وفي منهم الجراي ده، بس أنا حبيت إن أنا أجيب لهم جراي عشان يبقى كل المنظمات بتاعة الدولاب كده جراي. وإن شاء الله بقى لمّا أكمّل لهم بقى المنظمات كمان اللي هاحطها فوق دي، عايزة أبقى أعمل زي labels كده وحاجات عشان أبقى كل box محطوط فيه حاجات معيّنة وخلاص. بُصّوا بقى المنظم ده بيبقى حلو جدًا، جدًا في الundershirt اللي هي الفانيلات الداخلية يعني. و وبُصّوا المنظم اللي هو اللي هو فيه خانات صغيّرة ده، حطيت لهم فيها البوكسرات. و والآدم حطيت له الاتنين العراض دول هتشوفوا دلوقتي، حطيت فيهم برضه كل الحاجات بتاعتهم. فالمهم إن هُم لمّوا لي، وأنا كان عندي واحد أصلًا، يعني أنا كان عندي واحد ما كنتش مستعملاه. فالمهم إن هُم لمّوا لي كل الجيرات بتاعة الولاد، ممكن تحطيهم فوق بعض عادي، تشيلي المنظم وتاخدي من المنظم اللي تحت اللي أنتِ عايزاه وهكذا، بحيث إن أنتِ تستغلي ارتفاع الرف يعني، أهو زي ما أنتِ شايفة كده، شايفة المنظر؟ أقول لكم إن أنا مش أول مرّة أجيب المنظمات دي، أنا كنت جايبة منهم قبل كده علشان الهدوم الخاصة بتاعتي أنا وبتاعة أحمد. وحاطة في درج الحمام الهدوم بتاعتنا، والهدوم بتاعتِك أنتِ بقى الخاصة يعني بتبقى أنا برضه حاطاها في درج كده، عشان في حاجات بتبقى حرير، في حاجات بتبقى ستان، فبتبقى صعبة جدًا في إن أنتِ تطبّقيها، وفي نفس الوقت لو علّقتيها هتاخد مكان كبير أوي، أوي. فالأحسن إن أنا عاملاهم زي رولات كده، لفّاهم كده وحاطاهم في المنظمات دي كده. فمش عايزة أقول لكم منظمين أنا بقى لي كتير، بقى لي سنين، سنين حاطاهم بالمنظر ده في المنظمات دي، وفي الأدراج بتاعة الشيفونيرة.
وما بيتنعكشوش تقريبا خالص، يعني انا بشيلهم عشان انضف كده تحتيهم وبرجعهم تاني. بصوا المنظم ده حطيت فيه كده جنب بعض، عشان كده بقولك المنظم ده مش عملي قوي، الشكل ده مش عملي قوي. ودي نفس الطريقه اللي انا حاطه بيها الهدوم الخاصه بتاعتي انا، اللي هي الناعمه يعني. برضو لفاهم كده وحطهم بنفس الطريقه كده ومرتباهم. انا بقولكوا الفكره بجد دي تحفه، بقالي سنين معتمداها. مرتباهم ترتيب الوان كده، بحيث ان انت لو عايزه تاخدي لون معين يبقى سهل، يعني الاحمرات الازرقات وهكذا يعني. فالموضوع ده تحفه تحفه، والمنظمات دي بصراحه عبقريه يعني. عارفين بتخلينا كده ايه ننفذ فكره ان لو كل حاجه ليها مكان محدد عمر ما الدنيا هتكركب بجد. يعني المنظمات دي بتخلي خلاص ده مكان مثلا التيشيرت ده خلاص ده هتاخديه هيرجع مكانه وخلاص شكرا. فالدنيا خلاص مش هتتكركب. بصوا بقى انا حطيت اهي حاجه ادم فوق بعض كده، فعايزه حاجه من تحت هشيل ده واخد اللي انا عايزاه وارجع ده مكانه بمنتهى السهوله. الموضوع يعني ايه مش مسبب لي اي ازمه خالص. واذ لربما نلاقي فكره بعد كده احسن ونغير الفكره اللي تحت دي. ولكن يعني حتى الان انا حاسه ان انا وصلت لافضل طريقه لتنظيم دولاب الولاد بجد. بصوا بقى اتبقى حتة كده ستيكر. ده الستيكر بتاع دولاب قصدي مكتب آسر. بصوا المكتب كان اتقشر خالص، ادم كتر خيره لعب له فيه احلى لعب يعني. والستيكر ده بصوا اللي فيه لمعة كده تحفة قوي. ف وهو ده الحاجة اللي بتخلي الحاجة تساعد ان هي تتزحلق كده على المنظمات. فبصوا شكله بقى لما غلفته بيه طلع احلى بكتير من الاول ازاي. قلت استغل بقى بقية الستيكر بالمرة واغلف كده الحاجة اللي محتاجة تغليف يعني. بصوا بقى قد ايه المنظر جميل ومنمق ومنظم، والدولاب بقى متروق وجميل. تعالوا بقى يا حبايبي اوريكم الكواليس عاملة ازاي. هي دي الحاجات اللي احنا كناس بتصور مش بتصورها، ده الحقيقة الصادمة. شايفين؟ عادي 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 كله هيتصلح دلوقتي، هنعمل حركة مونتاج سحرية وكله بقى زي الفل عادي جدا ولا كأن حاجة حصلت. والملايات اتغيرت كله اترتب. شايفين؟ مفيش احلى من كده. يا ريت يا ريت التنظيف والترتيب كان بالسهوله دي والله. طبعا معروفه رتبنا حاجه هنفضل رايحين جايين كده عليها ونشوف احنا عملنا ايه ونرجع نتبسط بيها، وزي العبط كده نفتح ونقفل في الدولاب ونتفرج ونقفل تاني. يعني ايه دي الحاجه اللي بتبسطنا اصلا. اوعوا تفتكروا ان انا بعمل لكم جوله كده في الاوضه وهي مترتبه، لا لا ده انا بلف عشان افتح الدولاب اصلا. عايزه اقول لكم ان انا كمان غلفت الرفين اللي في بصوا الحاجه اللي وقعت دي عشان تعرفوا. بصوا انا بصور لكم الحقائق، يعني ايه الحقائق كما هي. دي حاجه كده كانت محطوطه غلط فوقعت عادي، ما قطعتهاش سبتها والله. انتوا مش غرب يعني. الرفين كمان اللي في الضرفه بتاعت التعليق دول اللي غلفتهم. بصوا شكلهم برضو بقى احلى كده واروق بكتير. والحاجه يعني المفارش دي بتنعكش الحاجة. المفارش دي أصلا مدعاة للنعكشة يعني. واحنا كده كده أصلا كنا مرتبين لهم برضو الحاجات اللي بتتعلق، وكنت جايبه لهم الرشاقات جديدة وبتاع. فالدنيا في الضرفة دي منظمة جدا الحمد لله. حتى الدرج بتاع الشروات اللي تحت ده أنا حاطة فيه المنظم الخلية ده فحلو قوي. تعالوا بقى نكمل المشتريات الصغننة دي كده اللي باوريها لكم بنفرشها مع بعض. فتعالوا شوفوا الشمعدان اللي هو معروف باسم شمعدان ايكيا ده. انا طبعا انا اخر واحده جبته على الكوكب، بس انا اصلا ما عنديش شمعدان فقلت فرصه بقى ان انا اجيبه عشان نعمل بيه ديكور كده حلو مع بعض. كنت جايباه من محل اسمه كريستال هاوس، كان سعره 100 جنيه، كان سعره حلو جدا. هبقى اصور لكم كده كل المشتريات ان شاء الله قريب جدا جدا جدا. مشتريات رمضان بقى واجواء رمضان، فبرضه اتاكدوا انكم عاملين اشتراك كده ومفعلين الجرس على الكل. ومن ضمن المشتريات كان في بلانشة جديدة للتقطيع. فالبلانشة دي انا كنت هستغنى عنها لان زي ما انتم شايفين حالتها صعبة جدا. فبصوا عملت فيها ايه، غلفتها بنفس ذات الستيكر. بالمرة بقى. وبرده كنت جايبة ده زي ورد كده او اللي هو زي كريز كده اللي هو بتاع راس السنة يعني، ونيو يير والحاجات دي. والورق ده انا كنت جايباهم على امازون، بس طبعا سعرهم مش حلو خالص يعني ممكن تجيبيهم من الشارع هيبقى ارخص بكتير. ولكن انا بما اني كده كده كنت طالبه حاجات فطلبتهم بالمره. فانا عاملاهم علشان انا عامله البلانشه دي كده علشان انظم عليها كده احطها زي صينيه ديكور يعني. واحط عليها الحاجه. هتشوفوا دلوقتي انا هرص عليها الحاجه ازاي. وريتكم وانا بفتح الشمع الالكتروني اللي هو الطويل ده.
طلعت الواحدة محتاجة 2 حجارة، يعني شمع يعني 3 شمعات أنا جايباهم للشمعدان هيحتاجوا 6 حجارات، فاللي هو يعني too much الصراحة، فاضطر إن أنا ما احطش فيهم الحجارة وهاسيبهم كده منظر لحين إشعار آخر يعني. فهُم مش عمليين آخر حاجة يعني. تعالوا بقى ننظّم بقى الكلام ده كله كده إيه على ترابيزة السفرة. المفارش دي أو الunderline اللي أنا باحطهم دول قُلت هاعمل بيهم بقى إيه، جبتهم برضه من ضمن المشتريات، وباقول لكم مشتريات بُصّوا يعني حاجة كده إيه فاخر من الآخر، إن شاء الله هتبسطكم جدًا، جدًا يعني. جايبة من حاجات كنت هاستعملها يعني على طول، وحاجات تانية بقى شايلاها لرمضان إن شاء الله، ربنا اللهم بلغنا رمضان. فمن ضمنهم كان الunderline دول 4 مفارش كده للسفرة، انتم عارفين إن أنا سفرتي زغنطوطة كده، فجبت دول. وبصوا بقى هاحط الصينية بتاعة الديكور بقى، مش هنسميها بلانشة بقى، هنسميها صينية الديكور. هنا ما كانتش لسه الشمع جه، هاوريكم دلوقتي غالبا هاوريكم دلوقتي لما حطيت الشمع بقى. بصوا شكلهم عامل ازاي، انتوا قولوا لي رايكم ايه يعني، انا محتاجه رايكم، ايه رايكم كده في الشمع ده؟ وهل في شمع تاني سعره حلو ممكن يتجاب يبقى شكله حلو كده مكان الشمع ده ولا ايه؟ انا ما لقيتش بصراحه يعني، ده اللي لقيته حاليا. بقيت بقى الحاجات دي استعملتها في الترابيزه بتاعه الانتريه كده، حطيت بقى ايه نفس الورق ده كده مع الشجره الصغننه اللي عندي دي والبيت اللي هو مكتوب عليه هوم ده، وشمع كده كان موجود عندي على السراحه اصلا حطيته هنا، قلت شكله هنا يبقى احلى كده. قولوا لي رايكم كده بقى في هذه التنسيقات. تعالوا بقى اوريكم الترند اللي مكسر الدنيا وانا كنت هتجن واجيبه بصراحه، اللي هو اللي هو شبه الحقنه كده، بتطلع كده الشكل، بص وبتطلع الشكل عامل ازاي بجد، حاجه واو فعلا يعني. معطر، هي معطر اصلا للتويلت، بس انا قلت اجربها لكم كده على الحوض. بصوا هي بتعمل ريحه فعلا، بتعمل فرق في الريحه وبتقعد شويه حلوين. ولكن هي مش عملية في حاجة، ان هي يعني بتبقي انت عايزة تنضفي الحمام، ولو نضفتي الحمام هي هتروح، بس هي دي الفكرة يعني. تعالوا بقى شوفوا كمان مفرش الكوفي كورنر ده، هو بصوا خامته عاملة ازاي. من تحت كده جلد، بصوا خامته حلوة قوي. نسيت بس اقول لكم الحقنة بتاعة المعطر دي كان سعرها 50 جنيه، ومفرش الكوفي كورنر ده كان سعره حوالي مش عارفة 70 أو 80 من برضو من أمازون تقريبا. المهم تعالوا بقى ايه ننضف الترابيزة بتاعة الكوفي كورنر كده، اللي هي الترابيزة بتاعة المطبخ يعني، علشان نحط بقى المفرش بتاع الترابيزة الجديد. المفرش ده عجبني جدا، بصوا هتشوفوا بقى يعني هو خامته تحفة، واعتقد ان احنا ممكن كمان نستعمله كزي سجادة تنشيف يعني، زي مفرش تنشيف مواعين يعني. في مفارش تنشيف أصلًا بتبقى بنفس الخامة كده دلوقتي، هو بس حجمها هتبقى صغير شوية يعني. بصوا شكله عامل ازاي، شكله تحفة جدًا بصراحة. ايه رأيكم؟ قولوا لي كده ايه الدنيا، عايزاكم تقولوا لي كده في الكومنتات رأيكم في كل حاجة، في كل حاجة في الفيديو. أظن الفيديو كده بصوا يعني اللي هو بوريكم حاجة اشتريتها وبنحطها مع بعض، فيعني ايه مفيش أحلى من كده، مفيش فيديوهات نوعيتها أحلى من كده بصراحة. ف غير بقى ان ايه نوريكم مشتريات بس يعني، فانا قلت ايه دي حاجات هنستعملها على طول، فالحاجات اللي هستعملها على طول قلت اوريها لكم، وفي نفس الوقت نفرشها على طول مع بعض كده، هيبقى لطيف قوي يعني. فما دام وصلتي كده للوقت ده في الفيديو، فاعتقد اكيد الفيديو عجبك، فما تنسيش بقى تعملي لايك قبل ما تقفلي. وانا حبيت انهي لكم الفيديو بالهديه الجميله دي، مش حاجه اشتريتها يعني، دي اختي جابتها لي في عيد ميلادي، هي كانت عندها في المحل وسالتها على سعرها وقلت لها انا عاوزاها، فهي فاجأتني كده وجابتها لي في عيد ميلادي، فرحت بيها جدا. بصوا قد ايه نظمت لي الاكسسوارز دي، بصوا علبه الاكسسوارز كانت مكركبه ازاي، والسلاسل كانت مكعبله كده، فبصراحه هايله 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 في التنظيم، بما اننا بقى بنحب التنظيم يعني، والفيديو معظمه تنظيم، هتشوفوا دلوقتي النتيجة النهائية يعني. مش هوصيكم انكم تنزلوا تكتبوا كومنتات حلوة كده زي الفيديو اللي فات يعني، قولوا رأيكم كده في كل حاجة شفتوها في الفيديو، وفي اخر الفيديو دعواتي ليكم ببيت هادي وجميل وبال رايق وقلب مطمن، وهتوحشوني قوي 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 لحد الفيديوهات اللي جاية اللي هتبقى حلوة جدا جدا ان شاء الله، هتعجبكم قوي. وباي باي.